السلام عليكم اخوتي. Et voilà يوسف نافا نافا من القوم j'aime Algérie. كالعادة تعرفوا وين تلقاونا، في اليوتيوب، في فيسبوك، رانا في كل بلاصة لاصقين لاصقين كالقرودة. المهم اليوم راح ندير pancakes، نوري لكم كيفاش ديروا pancakes ساهل طول. مالا الجماعة اللي ما على غالب ما عندهمش نقولوا المواد، انا شوف شو ندير بالنسبة ليا على حساب واش كاين هنا في اوروبا. انا ندير شوف شوية اللوز، une poignée، معناتها une poignée، ماشي تضرب كاع القوطي، فهمت؟ Une poignée لازم في la main، في ال creux، فهمت؟ ال creux هذا كافي، فهمت؟ للصباح نطيشو في ال mixeur، ومن بعد flocons d'avoine ندير واحد 100 غرام، 100 غرام هذاك عينك هي ميزانك. هذه ندير شوية لداخل، voilà ها عيني ميزاني. ومن بعد ندير بنانه باش يحلى، باش يكون شوية حلو. البانكيك هو كي شغل الكريب، شغل القرايف، بصح protéiné تاع اسمه style الامريكان والهي. ها نحي البنانه، ها طيشو لداخل. ومن بعد نزيد لها بيضات، راك سامع؟ ها نكسر البيضات، بسم الله. Voilà، normalement يقول لك اسمه بيضة complète وثلاثة white، الابيض، فهمت؟ الا اسمه بصح انا ندير كلش، والو ما طلق والو، لا خضرا لا يابسة. على بالكم علاه؟ Parce que قبل كان يقولوا الاصفر ماهوش مليح. Et récemment les scientifiques اللي يحوسوا على سمان دائما جديد، نقولوا على la bouffe, tout ce qui suit avec، قال لك الاصفر il est riche en oméga 3، donc عطاونا ال feu vert درك باش ناكلوا الاصفر. اخويا ناكلوا الاصفر اسيدي، على نطيشوا الفقراء والله مش داكين باش ياكلوا بيض. اخويا ناكل كلش. Voilà hop كسر ودوك العود يوقف بوي. ومن بعد واش راح ندير؟ Voilà ها نوري لكم. وجماعة اللي انا في البلاد راه يشتو الزيت tournesol هذا تاع اسمه زيت سانغو، لا زيت سانغو لا والو، لا تسيب اشري اسمه زيت زيتون. راني درت شوية زيت زيتون، voilà قطرة، فهمتوا؟ درك ندير في الماشينه، الفتح الرزاق، بسم الله. انا فا voilà مزية جبت ماشينتي من فرنسا معايا بن عمي. وشي الكلمة الأولى نبداو بسم الله. أنا بقى ريحة نحيه باش يولي jus، شغل jus et tout، فهمتي؟ أنا شعلت الكوشة، اسمها الكوشة، ال four، فهمت؟ ونبدا نطيب. بس كي نقول لكم حاجة fort، حاجة fort، pancakes معروف riche en protéines. انا ما يلا واحد اله شر نايض من النوم توجد خروط. نرحي زين، parce que اللوز لازم ترحيه bien. Voilà نستنى نستنى النخلة تسخن شوية ومن بعد راك تشوفوا لا الفيديو 5 دقائق ولا حتى 100 سنة. المهم نورو لكم. و voilà اللي عندهم مراة راه تعاونوها تشوف la recette هذه، دير لك ولا دير وحدك ولا امك، بس كيما قلت لكم ساعدهم شوية، ساعة على ساعة دير geste. رشها بوبقور، فهمت؟ هي لينا ستي. لازم نستناو. ايوا دوكا نعاود لكم. ايه en plus de ça شني الصح وكل نسيتو البروتين. فكرتونا يفكركم في الشهادة ان شاء الله. اي بسم الله. بروتين هو الصح ثاني، عليها يقولوا pancakes protéinés parce que هذا القبره. Voilà. ومن بعد كي تكون عندك القرايف هذا ال pancakes، هذا الطاكين يحوسوا عليه يعود موجود طاكيني، فهمت؟ هذا يقولوا le gras saturé، le gras propre، مليح صباح ودير سمان شغل confiture، معجون confiture تاع سمان تاع الطاكيني هذاك تاع حلوة الترك، ولا الاخر peanut butter، الاخر شو يقولوا تاع confiture تاع cookie. ها يسخن، ها يسخن اسيدي، دوكا نعاود لكم. Voilà خاوتي، شوفوا les petites crêpes pancakes، غير ريحتو لو كان جا التليفون يشم تشم ريحتها وتشوف ورد لي الاخبار. على غالب التليفون مازال ما يشمش، كي تطور العلم راك تشم من بعد ان شاء الله. المقيرفه ها هذا هو ال pancakes، خليه يطيب مليح، نقص النار ونقلبها. بسم الله. اوبا هذا هو ال pancakes. ومن بعد دير في اسمه التاكينيه، فهمتوا؟ هذا يقولوا له ال pancakes. خاوتي تهلاو في رواحكم، très bonne journée à vous. وهذه petite recette protéinée عندكم، ديروها في الدار يا خويا وردوا لي الخبر. هيا السلام عليكم، très bonne journée. وما تنساوش الرياضة هي الصح، كمال الاجسام، même لو كان تروح تجري دير فيها footing او نافع لصحتك. هيا السلام عليكم.